في سوق ام المصريين. على ايدك الشمال هتلاقي ابو عبد الله للمفروشات اللي هو جايب ملايات عرايس. ماشي هنطلعها عين ام بس كده. ده بكام؟ ده قلنا ب 220. ده ب 420 والاطفال بتاعه ب 480. ماشي ب 480. ده بكام بقى؟ ده 950 210. بصوا وده 950. اطقم الملايات خامات العمريه ب 450. اهو ده كده ب 450. والاطفال بتاعتها ب 470. الله بصوا الطقم ده تحفه ازاي. طقم جنزاني كده. ماشي طبعا لما يجي يشتروا في كلام تاني. ها ان شاء الله عننا للجميع. طب الدفايه دي بكام؟ لا ده مفرش قطيفه 7 قطع ب 900 جنيه. 7 قطع ب 900. ده 7 قطع ب 900 جنيه. والاطفال بكام؟ ايه يا باشا الاطفال الساده ب 1500 المشجر 1350. ده ب 1350. عنده تشكيله كبيره قوي. وهنا الطقم ده بكام؟ 210. الاطفال ب 300. ده بكام ده؟ ده ب 450. ده طقم 5 قطع ده؟ لا ده طقم بورنوس. ده بورنوس ده. وده بورنوس معاه كاش مايوب 750. وده كورنيش معاه كاش مايوب 650. الاطفال بتاع ده ب 1350. هنا الثلاثه النقشه بتاعتها بكام الثلاثه دول؟ دي ودي الخمسه اللي ورا بعض دول ب 250. دول ب 250. ما عندكش فكره وده 300 300 300. كده 300 جنيه. حتى الاربعه هنا ب 300. الخمسه اللي ورا بعض دول بقى 350. دول ب 350. شغل جبير وشغل تطريز منه فيه وساده. بعد كده الاطفال 175 و 285. ده بتاع الحمام. شوفوا الحمام 55 بدل 100. هنا 5 قطع؟ 5 قطع والاطفال 6 قطع. اطفال 6 قطع. 6 قطع ملايتين؟ 2 ملايه 2 مخده 2 خزديه. بكام بقى الاطفال؟ 300. وهنا العمريه كلها. هنا ماشي قطن ناعمه. بكام بقى قلت؟ الكبيره 210 الاطفال ب 300. بص عنده نقشات حلوه ازاي. الجمال ده. الله في كمان الاطفال دي. الاطفال دي بكام دي؟ 300. الاثنين مع بعض. حلو قوي. حتى الاطفال الله. لا لا ده ايه ده؟ ده طقم اطفال ده بكرانيش؟ ده طقم اطفال بكورنيش ب 375. 375. المفارش القطيفه اللي احنا صورناها اللي كانت محطوطه في العلب. بصوا ودي منها الساده. كل ده عند ابو عبد الله في سوق ام المصريين. اللي عايزه بقى تجهز العروسه تيجي عنده بقى.